السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة مزيان، الامور هانيه. الاخوات، اليوم بغيت نشارك معكم كيفاش كنخدم انا الدورة ديال العنق. انا هنا راه خادمه هاد الجهة، ها هي كيف ما كتلاحظوا معايا، وخادمه هاد الجهة حتى هي. دابا غنخدم الدورة ديالي. يا بسم الله. انا راه كانت عندي الكوزه محلولة، دابا غنكمل عليها. بالنسبة للدورة راه عندي فيها 6 ديال الدقات ديال الراندا. غنقزو هاد العوينة هادي، غنجيو هنا غنضربو في هادي. بزاف ديال البنات كيخدموا الدورة ديال العنق كيجيو دايرين معاها. انا كتجيني هاد الطريقة هادي سهلة، وقلت علاش لا نشاركها معكم. حتى كنخدم الجهات بجوج ديال الدورة، عاد كنجي نخدم الجهة الاخرى اللي بقات لي، كتجيني سهلة. هيا كيف ما كتلاحظوا معايا غناخدو دقه في الثوب، غنقزو هاد الغرزه هادي، غنجيو لهادي غنجيو لهاد الغرزه في الوسط ناخدوها، غنخدمو حتى هادي عادي، غنقزو هاد الغرزه هادي، غنجيو لهادي غنضربو فيها. دابا غنرجعو كنسدو الكوزه ديالنا. ها هي انا الكوزه ديالي راه عندي فيها غير 3 د العوينات، ها هما 1 2 3. دابا غنضربو في هاد العوينة هادي، غنقزو هاد العوينة، غنجيو لهادي هكا كنكونو كنسدو الكوزه ديالنا. غنضربو 2 غرزات فوق داك الخيط، هكا. وناخدو دقه في الثوب، غنخدمو هاد العوينة هادي بغرزه عادية، وحتى هادي كما كتلاحظوا معايا. غنقزو هاد العوينة هادي، غنجيو لهادي غنضربو فيها. دابا غنرجعو صافي، وكنكملو الدورة ديالنا عادي، الخدمة عادي حتى كنوصلو للجهة الاخرى وكنلاقيو الرانده ديالنا. ها انتم الاخوات كما قلت لكم بعد ما ساليت الدورة ديالي كاملة، ها هي 3 الجوايه. دابا غنوريكم الطريقة باش كنلاقي. ها هي كيف ما كتلاحظوا معايا انا ساليت. بقى لي غادي نلاقي ديك الرانده. بسم الله. ها نتوما الاخوات، دابا من بعد ما وقفت الخيط ديالي في هاد الجهة غنجي لهاد الغرزه هادي اللي كنت حبست فيها الخدمة. غنضرب فيها عادي، كنلويو الخيط على الابره ديالنا صافي، وكنزيرو بحال هكا. دابا غندوز اليد ديالي من تحت الرانده باش نقدر انني نتحكم فيها، وكنمشيو بهاد الطريقة هذه. نجيو لهاد الجهة، دائما كنبقاو غاديين من جهة لجهة حتى كنساليو. هاد الخيط هذا كان باقي لي من الجهة الاخرى، غادي نخليه حتى نعقدو وغنقطعو ان شاء الله. ها نتوما الاخوات كيف كتجي الخدمة ديالنا بعد ما لاقيتها كما وريت لكم في الاول ديال الفيديو. ها هي انا دابا ساليت الدورة ديالي، راه كتجي عادية في الخدمة. ها هي كيف ما كتلاحظوا معايا. الاخوات نخليكم في امان الله وحفظه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.